صار عندك عيلة بألمانيا، اشتري من بطاقة Revolut، لازم تجيب PayPal وتنزل تطبيق بعدين. بعد ما تدمجهم بتفعل كل الكوبونات والهدايا وكل شي، وبوشك على ال DM حوني لإلكم. وأهم شي ما تنسى التوتة. وطبعا لا تنسى تسجيل ولادك بتطبيق ال DM، بيجيهم هدايا مجانية كل فترة. وهي وصلنا على ال DM. طبعا هون في كولونيا كتير بحبه، هات لنعمل بخة، نعرف نتسوق مع روايح حلوة. هاي معجون اسنان Sensodyne، خد اثنين ادفع حق واحد، هيك العرض. شو هالاسعار هاي، غاليين كتير والله. لا هذا ارخص وعليها خصم 20% لسه على ال app. Baby Love مثل بامبرز، بس الناس بتحب تشتري اسم الماركة. وهي مساحات Baby Love. ابني لازم شوية اغراض بدنا نشتري، وإنه كله عليهم خصومات 20% ونقاط بال payback. هات لاخذ الجوانية مشان ما يكون حدا ماصصة. وهي سيريلاك تاميلاك، يلا بكير عليها هي بعده صغير. ناخذ فيتامين D مشان طول اليوم ضل مبتسم. وهي زيت رفعوا سعرها بعد ما نزلنا فيديو عنها، زاد الطلب. وهي Grow Strong Pantene كتير ظريفة، كان يهر شعري بسبب مياه الكلسية بألمانيا. حاجة اليوم نروح على الكاسة أحسن شي، خالصين. وهيك اشتريت ب100 ودفعت 80 زائد 2000 نقطة، يعني 60. لا وغير هيك استخدمت بطاقة Revolut عشان جمع نقاط فيها كمان، موجودة بال bio. معلم.